فوتور ديالنا اللي غادي نشوفوها في هاد لا فيديو ديال اليوم. Au niveau externe, vraiment design زوين, les feux rouges, bad design, ça marche, شوفنا كي كيبان, la E220D, les jantes aluminium avec le logo Mercedes, des coupé de porte. كما كتشوفوا معنا devant ديالها. دابا غادي نحلوها. كتشوفوا لاكلي ديالها ها هي سا مارش. كتحلها كتقبالك. كتشوفوا كي كيديروا الريتروفيزوار. عندنا لو ليد لي بواني تا هما فيهم لو ليد. كتشوفوا لي فار معاهم هاد لو تريك ليد. و بيان سور منساوش السمية. لو كابو ديالها فريمون كبير. لو طوا ديالها كتقدر تقادو على حساب تحلو ما كيتحلش، كيبقى غير جلس. الانتيريور كاين بحال واحد لو ريدو كتحلو. هانتوما دابا نشوفو او نيفو انترن. كما كتشوفوا معايا لي بورت، هاد لي ميغوار ما لا فيتر ما فيهاش لو كادر، شي زوينه. كتشوفوا هنايا لي لامب هما مارش. كتسد الباب كي تخرج لك من هنا لا سانتور. اوتر شوز اللي كتعجبني فيها هي بالنسبه للجاج فاش كتهبطو كيهبط بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف. كيف كتشوفوا كيهبط الدجاج كله قدام مع اللور. سامارش. نحيدو يضربونا شي كوبي رايت ولا شي حاجه. هانتوما كتشوفوا ها هو لو طوا اللي قلت لكم على داك لو تريك ديال لو ريدو. ها هو كتبقى لا فيتر هنايا الجاجه كتقدر تهزها بحال هكايا شتو. و لوطر هنايا كاين لي كونترول ديال لي زابيل. هنايا كتقدر دير لي لونيت ديالك سا مارش. كتشوفوا هنايا نشعل لكم لي لامب باش تشوفوا على لي لامب كي دايرين. كتشوفوا لاغيير هانتوما كوسان كوير مع هاد لو روج و لو نوار سا مارش. كتشوفوا هنايا لا فينيسيون ديال المرسيدس كي دايره. لي باف هادي ديال لا كليم كتقدر تكونترولي بحال هكايا. هاد لو طابلو كتقدر تكونترولي به كلشي من هاد لو طابلو. كتقدر تكونترولي من هنايا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا هادي ديال لو فوليوم تقدر تزيد ولا تنقص. هادي باش كتحكم لا راديو. هادي ديال لا سانتور. الا بغيتي لي كاميرا كتشوفهم. هادي ديال الباركينغ اوتوماتيك. هادي ديال لا ديناميك كتختار واش بحال مثلا هي هنا دي كتشوفو كونفورم. كاين سبور وكاين سبور بلس. وكتقدر تشغلها مانويال ماشي اوتوماتيك وكتولي تحكم بها بهادو. ها هي بلس ها هي الموان. وخلاص لا بود فيتاس ديالها هي هادي ها هي. هانتوما اللي قلت لكم عليه كتقدر تكونترولي كلشي باغ هنايا
مثلا لا نافيغاسيون راديو ميديا تكون تابار بلوتوث. وهادي الفيكول ندخلو نوريكم. كاين فيها هادي ريغلاج فيكول، كاين فيها هادي ديناميك سيليكت على حساب لي زاماتيسور لو موتور. بحال هادشي حنايا كتختار الكونفيغوراسيون. هنايا ندير مود كونفور دابا. يصاوب مثلا بيرو دو ستاسيون كتكون كتستاسيوني اوتوماتيكمون. عاوتاني هنايا اسيستونت، هنايا اكليراج. هاي اللي بغيت نوريكم اكليراج، كتكونترولي في الاكليراج هادو اللي شفنا قبيلات اللي كيخرجوا من المرايات واش دير اون ولا اوف. كتدخل هنايا لي كولور انتر نطفيو الضوء باش يبان لكم اش كاين. ها نتوما كتختار لا كولور هنايا بعدا طفيها، ولا كتختار النيفو ديالها حتى نيفو 5. شوف كي كتكون باينه سا مارش. غندوز لهنايا. هنا كتبقى لا كولور كاين 64 كولور كيف كتشوفوا معنا هنايا. هي سا شونج. ها هو لو بلو، دابا بلو سيال. ها نتوما كلشي كيبان لنا باغ طابلو. بور موا ما كولور بريفيري هو هاد لو بلو. هو ولا لو موف. هذا زوين سا مارش. كترجع هنايا كتريقل بحال جانا تمشي للغاديو هي فين كانت سا مارش. كيف شفتو معنا هنايا ديزاين ديال لي كليم حنا نقدم لكم باش تشوفوهم. لو بوا تا هاد لو تروك باش زوين هنايا اللي باش زوين بحال مثلا الانجن باش كديماريها كتبرك على لو فران. جبت لكم الاكلاد. ما كيشوفوا معايا الاكلاد كي دايرين ديالها. هي كتبرك هكايا تحط لاكلي هنايا سا مارش. كتبرك على لو فران وكدير ديماراج كيف كتشوفوا معايا. ديماراج ديالها فريمون زوين. شوفوا لو طوا دابا ولا يبان ما هنايا. وحاجه واحده اخرى اللي زوينه هي كتقدر تكونترولي لو طابلو من هنايا. هانتوما حنا نرجعو. هانت كتختار لا راديو. هانتوما هاب كومسا بغيتي تكونترولي على حسابك نتا كي كتسوق. فهمتو؟ كتقدر تكونترولي بهاد اليد. مثلا كدير الكونترول كدوز حتى من هاد من هنايا. بغيتي ترجع كلشي هنايا عاوتاني. هانتوما بالنسبه لي ما كيبغيش يبقى يكونترولي من تما كيكون صايق مثلا كيبقى يقدر يكونترولي غير من هنايا شنو ما بغا. ما يحتاج كاع يمشي لتماك ولا هادي. نافيغاسيون هنا كتختار كيف بغيتيها تكون. كلشي فيه بليزيور اوبسيون. هانتوما كلشي بارفي هنايا. مرسيدس كدير لامبوسيبل باش تسهل الكونديكتور تكون راحه متوفره عنده بواحد الدرجه اللي عاليه. كيف كتشوفوا معايا حتى هنايا دابا كيتشلو بهاد لو تريك. كنتمنى نوض فيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش لايك وبارطاج وميرسي.